باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. أهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من برنامجكم ها أنا آتي سريعا، ومستمرين في تفسير سفر الرؤيا والتأمل في نصوصه الجميلة. احنا وصلنا لغاية رؤية الأبواق، وقلنا إن كان في رؤية عن الكنائس السبعة بتشرح تاريخ الكنيسة، رؤية عن ختوم سبعة شرحت ما يقابل الكنيسة في مسيرتها ناحية الأبدية. بعدين دخلنا في الأبواق السبعة اللي هي ارتبطت بآخر ختم، الختم السابع أول ما اتفتح بدأت الأبواق السبعة، وشفنا إن في 7 ملايكة واقفين قدام الله اللي هم 7 رؤساء الملايكة، وهم اللي أخدوا الأبواق عشان يعلنوا إعلانات إلهية لتنبيه الناس علشان يقدموا توبة. قبل ما الملايكة يبوقوا جاء ملاك وأخذ نار من على المذبح ورماها على الأرض، وقلنا الملاك ده يرمز للسيد المسيح اللي هو ملاك المشورة العظمى اللي أرسله الآب من أجل خلاص البشر، وبسبب تجسده صار واحد مننا، بالإضافة لأنه أصلا واحد من الثالوث القدوس، فصار هو الرابطة بيننا وبين الله الثالوث. وعشان كده هو أرسل لنا الروح القدس اللي هو النار التي ألقيت من على المذبح عشان يملى العالم بالأصوات، أصوات الكرازة والرعود اللي هي الأصوات اللي بتخوف الناس عشان يسيبوا الوثنية ويرجعوا للمسيحية، والبروق اللي هي بتزغلل يعني الناس عشان يرتفع ذهنهم للسماء، والزلزلة اللي هي زلزلة العبادات الوثنية القديمة ودخلتنا في الإيمان المسيحي. بعد ما المسيح ألقى الروح القدس تهيأ الملائكة ال7 عشان يبوقوا بالأبواق، وخدنا الملاك الأول لما بوق حدث برد ونار مخلوطان بدم، وألقي للأرض فاحترق ثلث الأشجار واحترق كل عشب أخضر. هنا الأشجار ترمز للبشر، والعشب الأخضر بيرمز على وجه الخصوص للناس الأشرار اللي هم بسرعة ينمو لكنهم سريعا برضو ما يحترقوا وتنتهي. بنشوف في الحياة كده ناس تلاقيه فجأة كده علي وارتفع واغتنى وبقى ليه مكانة وليه موضوع في المجتمع وعنده ممتلكات من النصب ومن الخطية، وهنا على طول ينهزم كعشب السطوح الذي ييبس قبل أن يقطع. لما قال انه هيحرق تلت الاشجار، معناها في نوع من الشفقة الالهية على الانسان، انه مدي فرصة للتلتين ان هم يتوبوا. وطبعا بكل تأكيد الله له حكمته، ومفيش حاجة هيعملها بعشوائية ولا بظلم، حاشا، لكن الاشجار اللي هتتحرق دي معناها بشر يستاهلوا فعلا العقوبة الالهية بسبب شره. الملاك الثاني بقى ده الجزء اللي احنا هندرسه النهاردة في رؤية 8:8. ثم بوق الملاك الثاني فكأن جبلا عظيما متقدا بالنار ألقي إلى البحر فصار ثلث البحر دما. الجبل العظيم المتقد بالنار دوت يرمز لإنسان كبير. جبل، الجبل دايما يتصف بالثبات والشموخ والمخافة، يعني دايما الجبل يبقى موحش، الواحد لو مشي في جبل يحس بالخوف. فهو جبل عظيم متقد بالنار، يعني متحمس جدا، ألقي إلى البحر. البحر هنا طبعا يرمز للعالم المتقلب والمالح واللي بيغرق. صار ثلث البحر دما، برضو دايما لما بيتكلم عن التلت معناها في فرصة للتلتين ان هم يتوبوا. في سفر أرميا ربنا بيقول كلمة ضد اي انسان عامل نفسه جبل، وان هو يتسلط على الناس وفي ايده انه يوافق او يرفض. ياما ناس تلاقيه موظف صغير لكن في ايده التوقيع او الختم ويخوف الوزير نفسه، يقول له يا سعادة الباشا لو وافقت على الطلب ده هيحصل مشكلة وحضرتك ممكن تتعرض لمحاكمة وسجن. خاف موظف صغير عمل نفسه جبل. هنا بقى أرميا يقول ايه؟ هأنذ عليك أيها الجبل المهلك، عليك يعني ضدك، يقول الرب. مين بقى جبل مهلك؟ المهلك كل الأرض، طبعا ده الشيطان.
فأمد يدي عليك وأدحرجك عن الصخور. انت فاكر نفسك جبل؟ ده ربنا يزقك كده بصباعه وأجعلك جبلا محرقا. بدل ما كنت انت بتحرق تبقى انت اللي بتحرق. فلا يأخذون منك حجرا لزاوية ولا حجرا لأسس، بل تكون خرابا إلى الأبد يقول الرب. تخيلوا بقى لما يكون جبل مفيد، الناس بتقطع منه حجارة عشان تعمل بيوت وتبني أساسات، وبعدين جه يحترق هذا الجبل، يحترق حتى الواحد لو أخذ منه حجر هيلاقيه ما ينفعش لا الأساس ولا حجر زاوية، يبقى خراب إلى الأبد. ويقول في عاموس: هكذا أراني السيد الرب، وإذا السيد الرب قد دعا للمحاكمة بالنار فأكلت الغمر العظيم وأكلت الحقل. الله بيترك بعض الناس ويطول باله ويطول باله ويطول باله، لكن في الآخر بيبقى إيده شديدة. مخيف هو الوقوع في يدي الرب. ممكن الناس تخدع بعضيها، وممكن الناس تتسلق على أكتاف بعضيها، وممكن تلاقي الظلم بين واضح محدش قادر ياخد حق ولا باطل، لكن في الآخر إيد ربنا أقوى من الكل. واللي عمله الملاك في البوق بتاعه دوت والجبل العظيم اللي وقع في البحر يفكرنا بالجامات اللي لسه هندرسها. ثم سكب الملاك الثاني جامه على البحر فصار دما كدم ميت، وكل نفس حية ماتت في البحر. لاحظوا هنا في الإصحاح 8 بيقول تلت البحر بقى دم، في الإصحاح 16 هيقول كل البحر هيبقى دم كدم ميت، وكل الكائنات الحية اللي في البحر هتموت. إشارة بقى إيه؟ إن العقوبات بتاعة ربنا للبشر بتمشي بطريقة متدرجة، الهدف منها اجتذاب الناس إلى التوبة. في حزقيال يقول إيه؟ أو إن أرسلت وباء على تلك الأرض وسكبت غضبي عليهم بالدم لأقطع منها الإنسان والحيوان، وفي وسطها نوح ودانيال وأيوب، فحي أنا يقول السيد الرب إنهم لا يخلصون ابنا ولا ابنة، إنما يخلصون أنفسهم ببرهم. يعني إيه النص ده في حزقيال 14؟ ده مهم جدا. معناها إن في شفاعة للقديسين. طبعا نوح ودانيال وأيوب ما كانوش عايشين في جيل واحد. نوح من بداية الخليقة بتاع الطوفان، وأيوب دوت قبل إبراهيم، ودانيال ده أيام السبي. ومع ذلك الثلاثة دول رجال محبوبين جدا عند ربنا، يعني طلباتهم لا ترفض. لكن بيجي لحظة معينة ربنا يقول إن الزعل بتاعي أعظم من أن يتشفع أحد. الآية دي بتثبت شفاعة قديسين اللي انتقلوا، لأن في ناس يقولوا الشفاعة ممكن احنا نصلي من أجل بعضنا طول ما احنا عايشين على الأرض، لكن متى انتقل الإنسان ملوش شفاعة. هنا بتقول لا، ده لما يكون نوح ودانيال وأيوب جايين يتكلموا معايا بخصوص ناس أنا هسمع الكلام، لكن الناس دول بالذات مش هسمع. ليه يا رب مش هتسمع؟ قال لأن شرهم عظمة جدا على الأرض، فمفيش شفاعة تنفع فيها. عشان كده هيبقوا زي جبل عظيم متقد بالنار ويطرح في البحر. صار ثلث البحر دما، ومات ثلث الخلائق التي في البحر التي لها حياة، وأهلك ثلث السفن. طبعا الكائنات البحرية في منها كائنات لها حياة زي الأسماك والحيتان وكل ما يتحرك في المياه، وفي حاجات في البحر ما فيهاش حياة زي اللقالق والحاجات دي. هنا قال ان الكائنات التي لها حياة هتموت. وبرضو لما قال تلت الخلائق معناها في فرصة للتلتين التانيين، كل حاجات رمزية ترمز للإنسان. احنا عايشين في بحر العالم، في ناس زي ما يكون واحد عايش على سطح البحر لأنه راكب سفينة، فما البحر لا يمس ولا حتى يتبل هدومه. ودي الناس المؤمنين اللي راكبين جوه سفينة الكنيسة فوق البحر، ما يغرقوش وما يتبلوش وما يتلوثوش بتلوثات البحر. ودول لما تيجي الضربات مش هتيجي عليهم. لكن في ناس غرقانين جوه البحر ويظنوا أنهم عايشين زي الخلائق البحرية وهو مختلط بالعالم مبلول به. ده لما تيجي الضربات تموته.
لأنه أصلا ميت، لأنه قيل عنه لك اسم أنك حي وأنت ميت. أما حكاية السفن دايما ترمز للتجارة، لأن كان زمان ويمكن لغاية دلوقتي معظم الناس اللي بيسافروا من أجل التجارة. يعني إيه اللي يخلي واحد يسيب بيته ويسافر بلد بعيدة؟ دلوقتي طبعا في فسح وفي تعليم، في ناس بتسافر عشان تتعلم، لكن كان زمان الهدف من السفر هو التجارة. فالسفن ترمز لأعمال العالم التجارية. لما يقول أهلك ثلث السفن، معناها أعمال الناس دي هتتعطل، بس برضو رقم التلت معناها في أمل ورجاء للتلتين التانيين. كل ده كان البوق التاني. ثم بوق الملاك الثالث، فسقط للأسف من السماء كوكب عظيم متقد كمصباح، ووقع على ثلث الأنهار وعلى ينابيع المياه. دي بقى حاجة غير الجبل. الجبل قلنا إنسان ممكن يكون ملك عظيم، راجل له سلطان، له تأثير، واحد مفكر خلى الناس كلها تنجذب إليه، لما بيسقط بيوقع معاه الناس. المرة دي قال كوكب وعظيم ومتقد كمصباح، يعني منور، ومن السماء سقط. يا ده معناها ان في واحد في الكنيسة هيبقى زي الكوكب، ربنا يحمينا، ومنور والناس فرحانة بيه وبيعلم وحاجة كويسة. كوكب في الكنيسة في السماء سقط، كوكب عظيم متقد كمصباح. عشان كده الأولاني الجبل وقع على البحر اللي هو العالم، هنا وقع على الأنهار. الأنهار هي الكنيسة وينابيع المياه، المية العذبة اللي بتروي الناس. هذا الكوكب سقط على مية الكنيسة، على التعليم بتاع الكنيسة. عامل زي ما في إصحاح 9 هنشوفه في الملاك الخامس، يقول رأيت كوكبا قد سقط من السماء إلى الأرض، وأعطي مفتاح بئر الهاوية ففتح بئر الهاوية. للأسف كوكب من السماء يقع معناها على طول واحد من قادة الكنائس في العالم يفتح بئر الهاوية. تخيل، بئر الهاوية معناها فتح لنا باب جهنم. فصعد دخان من البئر كدخان أتون عظيم. ايه الدخان ده؟ دخان التعليم الوحش. فظلمت الشمس والجو من دخان البئر. تخيل، دخان البئر هو التعليم الفاسد اللي بينتشر في الكنيسة بواسطة ناس كواكب. هيغطي على نور الشمس فالناس تنحجب عنها المعرفة السليمة. عشان كده أشعياء بيرثي هذا الكوكب، لأن الكلام ده اتقال على الشيطان زمان. الكلام اللي قاله أشعياء في 14 ده إصحاح 14 عن الشيطان، بيقول كيف سقطت من السماء يا زهرة بنت الصبح، كيف قطعت إلى الأرض يا قاهر الأمم، وأنت قلت في قلبك ما هذا الكبرياء. أصعد إلى السماوات، أرفع كرسي فوق كواكب الله، أجلس على جبل الاجتماع في أقاصي الشمال. ده الشيطان، الكبرياء والإحساس بأن أنا أحسن من غيري وأنا بس اللي عارف وأنا المرجع، يسقط. في رؤية 16 يقول سكب الملاك الثالث جامع الأنهار وعلى ينابيع المياه فصارت دما. المشكلة بقى لما يقول اسم الكوكب يدعى الأفسنتين، فصار ثلث المياه أفسنتينا، ومات كثيرون من الناس من المياه لأنها صارت مرة. الأفسنتين ده معناها حاجة مرة. أنا متوقع لما يقول اسم الكوكب أفسنتين يبقى تلت المياه أفسنتينيا، لكن ده قال تلت المياه أفسنتينا. فاهمين الفرق بين الكلمتين؟ يعني لما أقول الذهب، لما الذهب ده نطلي بيه حاجة تبقى ذهبي مش تبقى ذهب، فالأفسنتين مفروض لما يلوث المية تبقى المية أفسنتينية نتيجة الأفسنتين اختلط بيها. لا، قال ده المية تبقى أفسنتين زي اللي اترمى فيها، فقدت طبيعتها كمياه بقت مر. نتيجتها مات كثيرون من الناس من المياه لأنها صارت مرة.
ما هي المياه المرة إلا التعليم الهرطوقي؟ ومات كثيرون من الناس بسبب ان هم اعجبوا بالافسنتين، اعجبوا بالكلام المنمق والمزخرف وشكله ان هو جميل وجاي من كوكب عظيم. الكوكب اسمه الافسنتين، اسمه المر. عشان كده ارجوكم لا تنبهروا بزخرفة الكلام وحلاوته، خلينا في الانجيل. شوفوا اللي حاصل ده عكس اللي حصل في العهد القديم ايام موسى. يقول لك فجاءوا الى مرة، منطقة اسمها مرة، لم يقدروا ان يشربوا ماء من مرة لانه مر، عشان كده دعي اسمها مرة. فالناس بدأت تتذمر وقالوا لموسى ماذا نشرب؟ فموسى صرخ للرب، يا رب اعمل ايه مع الناس دي؟ فأراه الرب شجرة، الشجرة دي رمز للصليب، فطرحها في الماء فصار الماء عذبا. يعني التعليم بالصليب بيخلي التعليم بتاع الهراطقة وبتاع الفلاسفة يتحول إلى تعليم خلاصي. عشان كده المر يبقى حلو بالصليب، والحلو يبقى مر بالهرطقة أفسنتين. ونتيجة ان الناس بتحب دايما الشو، تحب دايما الحاجة الغريبة، تحب دايما تمشي في اتجاهات معاكسة. يعني في عند الناس، مش كل الناس طبعا، محبة المعارضة. ده في واحد لما تتكلم معاه يقولك لا لا مش قصدي، لا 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 مش كده صح. يعني دايما اول ما تقول له اي كلمة يقولك لا لا. في انسان طبيعته كده. انا بصراحة لما بتكلم مع واحد بالطريقة دي خلاص بسكت بقى، يعني اديله فرصته يقول اللي عايز يقوله، لان هتناقش ايه؟ ده انت احيانا تتبنى الفكرة اللي هو بيقولها يعارضها، فدي غاية عند بعض الناس. عشان كده دول ربنا قالهم ايه؟ هكذا قال الرب عن رب الجنود عن الانبياء، ها انا ذا اطعمهم افسنتينا واسقيهم ماء العلقة، لانه من عند انبياء اورشليم خرج نفاق في كل الارض. نتيجة ان الناس دي محبة للتعليم الغلط، ربنا يقول خلاص يسلمهم الى دهن مرفوض ويشربوا من اللي هم بيطبخوه للناس. يقول في أشعياء هوذا يوم الرب قادم قاسيا بسخط وحمو غضب، ليجعل الأرض خرابا ويبيد منها خططها، فإن نجوم السماوات وجبابرتها لا تبرز نورها، تظلم الشمس عند طلوعها والقمر لا يلمع بصوته بضوئه. نتيجة التعليم الغلط. ربنا يحمينا. وأرجوكم يا شعب المسيح ما تسلموش ودانكم وعقولكم بثقة كده بدون تمييز وبدون تدقيق لأي إنسان يتكلم. حتى أنا ما تسمعوش كلامنا على إن ده وحي. اقعد شوفوا، اتقال عن أهل تسالونيك إن هم لما سمعوا كلام بولس رجعوا يفتشوا الكتب المقدسة يشوفوا هل هذا الكلام صح. كل كلمة أقولها لك أو حد غيري ارجع للكتاب المقدس، شوف الآباء قالوا إيه، شوف الكتاب المقدس قال إيه، شوف بنصلي في الكنيسة بنقول إيه. لكن لما حد يقول لي حاجة جديدة ومبهرة مش معناها ده الصح، لأن هيبقى ده الضلالة اللي موجودة في الأيام الأخيرة. يكون في ذلك اليوم يقول السيد رب إني أغيب الشمس في الظهر وأقطم الأرض في يوم نور. وفي سفر الرؤيا يقول رأيت ملاكا آخر طائرا في وسط السماء معه بشارة أبدية ليبشر الساكنين على الأرض وكل أمة وقبيلة ولسان وشعب قائلا بصوت عظيم خافوا الله واعطوه مجدا لأنه قد جاءت ساعة دينونته، واسجدوا لصانع السماء والأرض والبحر وينابيع المياه. لأن برضو مهما كان الشيطان عنده قوة يعمل حاجات ويستخدم الناس والهراطقة، لكن في خير في الكنيسة. رأيت ملاكا واحدا واقفا في الشمس فصرخ بصوت عظيم قائلا لجميع الطيور الطائرة في وسط السماء هلم اجتمعي إلى عشاء الإله العظيم لكي تأكلي لحوم ملوك ولحوم قواد ولحوم أقوياء ولحوم خيل والجالسين عليها ولحوم الكل حرا وعبدا صغيرا وكبيرا. معناها الناس اللي ماشية في السكك الغلط ليها يوم. يبقى في كوكب هيقع على الأنهار يبوظ التعليم، بس تلت في ناس أمناء
لما ايليا ظن ان هو لوحده وبقيت انا وحدي، فربنا قال له لا، في 7000 ركبة لم تنحني رجلها للبعل. فما تخافوش، كنيسة مليانة ناس أمناء، أساقفة وكهنة ورهبان وشمامسة وخدام، وعلى رأسنا قداسة البابا. كل دول أمناء. في الوسط هيبقى في ناس طبعا اللي هو التلت، ناس عايزة تمشي في سكك غلط. انت حر، قدامك حياة وقدامك موت، اختار الطريق اللي وصل للحياة. للأسف كمان لما يكون قائد في الكنيسة وماشي في سكة غلط بياخد معاه ناس تانيين. بس احنا ما نمشيش زي قطيع الخرفان، لازم يبقى عندنا عقل ونميز مين صوت ربنا ومين صوت الشيطان. صوت ربنا فيه الوداعة والهدوء والاحترام، وفي قبول الآخر، وفي مناقشة هادية، وفي احترام لرأي الآباء، وفي احترام للآباء اللي علمونا، وفي احترام للكتاب المقدس، في احترام للنصوص اللي بنتعلم منها. التاني تلاقي الكبرياء والإحساس بالتميز وإن الباقيين كلهم غلط وأنا بس اللي بتكلم صح. آفة بتصيب الإنسان اللي ما فيهوش روح ربنا. ثم بوق الملاك الرابع فضرب ثلث الشمس وثلث القمر وثلث النجوم حتى يظلم ثلثهن، والنهار لا يضيء ثلث والليل كذلك. طبعا دي ضربة برضو فيها ظلام، بس نشكر الله انها لغاية دلوقتي التلت بس، معناها في تلتين لسه حياتهم منورة، سواء بالنهار بالشمس او في الليل بالقمر والنجوم. والنهار فيه ناس منورة وناس مظلمة، والليل فيه ناس مظلمة وناس منورة. أرجو للسامعين معايا إن احنا نطلب من ربنا يخلينا دايما في التلتين اللي لسه في الأمان، ونستمر إلى النهاية أمناء. كن أمينا إلى الموت فسأعطيك إكليل الحياة. والضربات دي ولا تؤثر فينا ولا تهزلنا شعرة. ليه؟ لأن احنا شفنا في شعب الله القديم ازاي كانت الضربات تصيب الوثنيين، أما شعب الله بيبقى في أمان. آخر حاجة بقى في الإصحاح دوت: ثم نظرت وسمعت ملاكا طائرا في وسط السماء قائلا بصوت عظيم. هنا بقى آخر إنذار ربنا بيبعته عن طريق ملاك بيطير في وسط السماء، وقال: ويل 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 للساكنين على الأرض من أجل بقية أصوات أبواق الثلاثة الملائكة المزمعين أن يبوقوا. يعني اللي حصل في الأربع أبواق اللي فاتوا كوم، واللي جايين في الثلاثة كوم تاني. فالملاك بينبه: ويل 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 للساكنين على الأرض. طبعا أنت مش ساكن في الأرض، أنت ابن ربنا، أنت محب للمسيح، تبقى ساكن في السماء، أنت ساكن في الأعالي مع ربنا، دماغك فوق مش في الأرض. حياتنا كلها إن كنتم قد قمتم مع المسيح فاطلبوا ما هو فوق حيث المسيح جالس. هذه الويلات ليس لنا لكنها للساكنين على الأرض، يعني معناها مرتبطين بالتراب، بالشهوات، بالممتلكات، الدنيا شغلاهم، ولا حاجة في السماء بتلفت نظرهم. انت لما تكون حتى عايش على الأرض برجليك بس هي اللي بتدوس الأرض، لكن ذهنك في السماء. وحتى مساعيك في الأرض انت بتخدم الناس. يعني واحد بيشتغل عشان يخدم الناس، فين دلوقتي الموضوع ده؟ يعني واحد مدرس، واحد دكتور، واحد محامي، واحد مهندس، تخيل لما يكون كل فكره ان يقدم خير للناس، وفي الاخر الانكم الفلوس اللي جايه له دي خير من عند ربنا. مش انا شغال عشان انهب الناس، كل واحد بيحط ايده في جيب التاني، كل واحد يعلي السعر بتاعه علشان يعرف يعيش. طب والناس الغلابه لا، محدش بيفكر في حد. طب اعمل خدمه لوجه الله، لا احنا مش فاتحينها ملجأ. ففي انسان نازل يشتغل بهدف انه ياخد فلوس ويمجد ذاته، وفي انسان ولا على باله الحكايه دي. وانا عارف ناس كتير كده، ان انت نازل تخدم مش بس في الكنيسه، في المجتمع. موظف قاعد في شباك بيقابل الجمهور بمنتهى الرحابه وبمنتهى الابتسامه ويخلص وما يعطلش الدنيا، ده اجره عظيم عند ربنا، حتى لو كان الدخل بتاعه قليل لكن في بركه في البيت. واحد تاني لا، لازم يعقد الدنيا ولازم ياخد رشوة. طب ده هيقابل ربنا ازاي؟ اللي هو قدامه الحاجة يخلصها
بتوقيع ولا بختم، هو بيلفف الإنسان حوالين نفسه عشان يخلص لحاجته. ويل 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 للساكنين على الأرض. ليه؟ لأن لسه هيبقى فيه أصوات أبواق 3 هناخدها لما نجتمع المرة الجاية. هيعملوا إيه دول في الناس الأشرار؟ عشان كده الأسقف فيكتوريانوس بيقول إن النسر الطائر يرمز للروح القدس اللي بيحمل الشهادة في الأنبياء بأن في غضب وعذابات شديدة صارت على الأبواب، إن أراد الإنسان أن يتوب فسيخلص حتى وإن كان في أواخر الدهور. يعني ربنا بيدي فرصة لغاية آخر نفس. اللص اليمين قال له اذكرني يا رب متى جئت في ملكوتك، قال له اليوم تكون معي في الفردوس. ما قالوش الأول هنعمل كذا ولا نسوي، هي كلمة واحدة خلت ربنا يرضى عليه. عشان كده باب التوبة مفتوح لغاية اللحظة اللي فيها الإنسان يموت، أو لغاية اللحظة اللي فيها المسيح هيجي وهو جاي على السحاب. باب التوبة اتقفل خالص، ولا هيقدر إنسان يشوف المنظر ده يدوب ويبقى قبول. عشان كده قدامنا فرصة إن احنا نقدم توبة من دلوقتي ونعيش حياة نقية، ونقول له يا رب احنا ضعفاء، اسندنا عشان نخلص، توبني فأتوب، ربنا ينقذنا من الغضب الآتي. ربنا يبارك حياتكم، لإلهنا المجد الدائم إلى الأبد أمين. ناخد بريك صغير ونرجع للأسئلة بتاعتكم اللي بتبعتوها على الواتساب. بكم تاني في برنامجكم ها أنا آتي سريعا. دلوقتي احنا مع الجزء اللي يختص بأسئلتكم اللي بتبعتوها على الواتساب على الأرقام اللي بقى دايما على الشاشة. حد بيقول عايز تفسير الآية اللي بتقول أبي أعظم مني. طبعا المسيح من جهة ألوهيته هو مساوي للآب في الجوهر، لكن لما تجسد أخلى ذاته، أخذ شكل عبد فبقى زينا. فهو لو قال أنا والأب واحد صادق لأنه بيتكلم عن ألوهيته، لما قال أبي أعظم مني صادق لأنه بيتكلم عن ناسوته. لما يقول من رآني فقد رأى الآب صادق لأنه هو والآب في جوهر واحد. لما يقول أما ذلك اليوم وتلك الساعة فلا يعرفه ولا الابن صادق لأنه هو بيتكلم عن ناسوته. الغلطة اللي وقع فيها أريوس وبيقع فيها أي واحد مش فاهم لاهوت المسيح، انه بياخد نص بيتكلم عن الناسوت يعتبره بيتكلم عن اللاهوت، فيعتبر لاهوت المسيح اقل من لاهوت الاب، وطبعا ده مش ممكن يكون موجود. في سؤال بيقول هل العذراء اتعمدت وامتى؟
احنا هجيب لكم من انجيل يوحنا اصحاح 3 النص اللي بيقول ان السيد المسيح كان بيعمد وعمد تلاميذه في يوحنا 3:22. بعد هذا جاء يسوع وتلاميذه إلى أرض اليهودية ومكث معهم هناك وكان يعمد. كان المسيح بيعمد. وقتها كان يوحنا أيضا يعمد في عين نون بقرب سليم. وبعدين جم تلاميذ يوحنا إليه وقالوا له: يا معلم، هو ذا الذي كان معك في عبر الأردن وأنت قد شهدت له، اللي هو المسيح، هو يعمد والجميع يأتون إليه. يبقى المسيح كان بيعمد. تتوقعوا بيعمد مين؟ هيعمد أول دفعة هم أبائنا الرسل ومعهم العذراء مريم. ذكر في يوحنا 4 إصحاح الآية 1 و2: فلما علم الرب أن الفريسيين سمعوا أن يسوع يصير ويعمد تلاميذ أكثر من يوحنا، مع أن يسوع نفسه لم يكن يعمد بل تلاميذه. تقول لي إزاي؟ هو في الإصحاح 3 قال كان بيعمد، إصحاح 4 بيقول ما بيعمدش، ده تلاميذه. حط دول جنب دول، يبقى المسيح عمد أول مجموعة وقال لهم يلا أنتوا عمدوا. فبيعمدوا باسم المسيح، ديليجيشن، تفويض، اللي هو بيحصل دلوقتي، إن أنا بعمد الناس باسم المسيح مش باسمي. بيبقى مسيحي مش رفائيلي. خدين بالكم؟ طبعا اللي كان يوحنا المعمدان كان بيعمد باسم يوحنا، اسمها معمودية يوحنا. كان بطرس واندراوس ويعقوب وغيره كلهم بيعمدوا باسم المسيح. عشان كده ما كانش يسوع بيعمد بنفسه، لكن فوض تلاميذه يعمدوا باسمه. إذن هو أول دفعة من الناس هو اللي عمدها، لأن مش ممكن واحد من تلاميذ المسيح يعمد وهو أصلا مش متعمد. فقد الشيء لا يعطيه. فالمسيح عمل كده، عمد تلاميذه، وبكل تأكيد العذراء معاه. تقول لي طب وليه العذراء محتاجة معمودية؟ لأنها محتاجة الخلاص. هي نفسها قالت تعظم نفسي الرب تبتهج روحي بالله مخلصي. لو في واحد في الدنيا من بعد صليب المسيح مش محتاج المعمودية، يبقى ايه لازمة المسيح يتصلب اصلا؟ طيب سؤال تاني بيقول: انا وقعت في خطية كبيرة واعترفت بيها. كل ما احاول اتوب واصلي واتناول ارجع اقع تاني، فبقيت مش بصلي عشان كل ما بصلي بعمل خطية. لا طبعا، دي حرب شيطان. يعني ايه هو انت لما بتصلي هتغلط؟ بالعكس، ده الشيطان بيحاربك. لما تلاقي الشيطان بيعمل كده اعند معاه، قول له بص هصلي مهما هصلي، لكن لا تيأس، وكل ما سقطت أقوم. سؤال: هل ربنا يعاقب ولادي بسبب خطيتي؟ طب أنا تبت وعدت ربنا ووعدت ربنا مش هرجع تاني للخطية، بحس إن أولادي بيدفعوا ثمن خطيتي، جاوبني هموت من القلق. لا طبعا، في نص واضح في سفر حزقيال إن ربنا مش بياخد ذنب الآباء في الأبناء، لكن لما يكون عندنا خطية بنتوب عنها ونطلب الصفح، نطلب الغفران. لما يكون في مشاكل عند أولادك أو أولادك نصلي من أجلهم وربنا يرفع عنهم أي سلبيات. واحدة بتقول: زعلانة من نفسي، عندي خطية السرقة. بصوا، خطية السرقة في منها نوع عبارة عن مرض نفسي محتاج علاج نفسي. يعني ايه؟ الواحد بيبقى قدامه حاجة فلاقي نفسه من غير ما بيفكر لازم بياخدها، والمرض النفسي ده بيخلي الواحد ازاي يسرق الحاجة من غير ما حد يلاحظ، وازاي يألف القصة محكمة جدا ان يقدر يفلت من ان الناس تشك فيه، وهو بيبقى متضايق مش مبسوط من كده. طبعا تبقى واضحة، الناس عارفة بقى ان الراجل ده كل ما يحل في مكان في حاجة بتضيع، في مؤتمر، في رحلة، في كنيسة، مش عارف ايه، في حاجة بتضيع. كل الشبهات هتقوم حوله. طب ده يعالج نفسه ازاي؟ في عند الدكاترة النفسيين في وسيلة للعلاج. فاللي عنده مرض السرقة ده على طول يروح للدكتور يقول له انا بسرق وانا مش مبسوط ومش محتاج. ما في فرق بين واحد بيسرق عشان محتاج ودي خطية برضه، او واحد بيسرق لانه بينتقم من الناس ودي خطية. لكن واحد بيسرق وهو مش مبسوط ولا عايز كده، ده مرض ولكنه خطية. يعني مش عشان مرض يبقى خلاص من حقك تعمل كده.
تروح تعترف وتروح تتعالج وربنا يرفع عنك. واحدة بتقول انا مش عارفة اعمل ايه، مش بصلي. صلي، حاجة بسيطة جدا. دلوقتي وانت قاعدة قدامي قولوا لي يا رب علمني كيف اصلي. يعني ما هياش هندسة، هياش حاجة يعني محتاجة مهارات خاصة. الواحد يرفع قلبه في كل الوقت يقول له يا رب اسندني، يا رب قويني، بحبك يا رب، علمني محبتك، علمني التوبة، علمني النقاوة. الصلاة حاجة بسيطة. كيفية تقسيم العشور في حالة احتياج أحد أفراد الأسرة. احتياج أحد أفراد الأسرة إذا كان أنا طبيعي مسؤول عنه، العطاء بتاعه ما يدخلش في العشور. لكن حد غريب، يعني حد من الأسرة بس بعيد وأنا مش مسؤول إن أنا أصرف عليه، خلاص نديله جزء حسب احتياجه. حد بيسأل هل الزواج من طائفة أخرى غلط؟ لما حد يجي من طائفة تانية عايز يتجوز بنت من ملتنا، أو البنت يعني هيتقدم لها شاب من عندنا، لازم تصحيح الأوضاع يتم معموديته في الأول، لأن شروط المرافقة الموافقة. وطبعا اللي جاي مش عشان يتعمد عشان يفوز بالبنت وبس، ما هو أحيانا بيبقى واحد مش فارقة معاه، نقول له لازم تبقى أرثوذكسي يروح عمدون، لكن هو قلبه مش كده. احنا نضحك على نفسنا وعلى ربنا. يعني حتى لو ضحكت عليا مش هتضحك على ربنا. والمهم بعد كده الحياة تمشي ازاي. يعني هي بنت مثلا متدينة بتاعت ربنا وبتحب الكنيسة، وانت مالكش في الجو ده، هتعيشوا ازاي مع بعض؟ هي عايزة تصوم وانت مش مقتنع بالصيامات، هي عايزة تسهر في الكنيسة سهرة تسبيحة وانت الحكاية دي بالنسبة لك ملهاش معنى، هي ليها اب اعتراف وانت ما تؤمنش بالاعترافات، هي مثلا في اسبوع البسخة بالنسبة لها بتكرسه لربنا وانت الموضوع ده ولا على بالك. هتعيشوا ازاي مع بعض؟ ليه الواحد يضحك على نفسه لغايه ما يفوز بحاجه دي انت مرر عشته؟ انت هتفوز بالعروسه وانت اساسا مش ارثوذكسي، فرحان ان هي بنت متدينه، لكن بعد كده مش هتعرف تعيش معاها. وانت فرحت ان في عريس جاي لك وتقول لي ده جميل وزي الفل، لكن مش هتعرفوا تعيشوا. شروط المرافقه الموافقه، ده من الناحيه العمليه. من الناحيه اللاهوتيه لازم يكون الاثنين ارثوذكس متعمدين في الكنيسه. من الناحيه القانونيه هناك خطر، ان في مصر لغايه دلوقتي القانون بيقول ايه؟ اذا اختلف زوجان في المله او في الطائفه تطبق عليهما الشريعه الاسلاميه، فده بمنتهى السهوله ممكن يطلق باعتبار ان هو مش ارثوذكسي. فليه تبقى في حاجه مش ستيبل؟ احنا نمشي صح وتبقى حياتنا صح. ارجو نصيحه اعمل ايه في الفتور الروحي بعد ما كنت مواظب على الصلاه وتحضير دروس الخدمه، بقيت كأني تايهة مش عارف اعمل ايه. علاج الفتور الروحي هو الرجوع لله بالصلاة. يعني دلوقتي مش كمان 5 دقايق الواحد يرفع قلبه، لو كمان فرصة الواحد يقفل على نفسه اوضته، يتكلم مع ربنا يقول له يا رب رجع لي حرارة الأولى وحلاوة العشرة معاك. الصلاة هي بس اللي تسخن الإنسان وترجعه تاني في حياته الروحية المظبوطة. سؤال: كل الأخوات والأصدقاء بيحبوا إننا نسأل عليهم باستمرار، ولو عدى كام يوم ما سألناش يزعلوا مننا أنا وزوجي، ليه هما مش بيسألوا علينا؟ دي حاجة كويسة، إن معناها أنت وزوجك ناس حلوين قوي ومحبوبين، وسؤالكم على الناس ده بيخليهم حاسين إن في حد بيدفدف عليهم، وجايز الناس ما يكونش رد فعلهم إنهم يسألوا عليكم، بيعتبروا أنتوا المسؤولين عنهم، ما جراش حاجة، استحملوا كده. هل امرأة ربة منزل تدفع عشور؟ طبعا المفروض ان اللي بيدخل الفلوس للبيت هو اذا كان الاب هو اللي يدفع العشور. يعني كل مصروف بيديهولك في ايدك يكون سبق انه دفع عشور. لو انت عارفه ان هو مش بيعمل كده يبقى انت ما تاخديه من مصروف ادفعي عشور. لما ابرام وكورح ودسان ماتوا كتب كل ما لكورح مات. طب في الاصحاح كذا في سفر الاعداد ان اولاد كورح موجودين انهم لم يموتوا. طبعا العيلة بيبقى ليها فروع كثيرة، فممكن يكون اولاده المباشرين اتوفوا لكن ليه قرايب تانيين كانوا موجودين.
حد بيقول في ناس بتشكك في نبوة إشعياء النبي عن العذراء لما قال هل عذراء تحبل وتلد ابنا، بأنه كان يقصد بها زوجة أشعياء نفسه. نرد عليهم نقول إيه؟ طبعا اليهود بيقولوا كده، بيقولوا دي مش مقصود بها يسوع الناصري ولا العذراء مريم، يقصد بها زوجة أشعياء. بس يا ذوي الألباب والعقول اللي بتفهم، قولوا لي ازاي تبقى مراته واسمها العذراء لما يكون هي مراته ومخلف منها، وربنا بيقول له هديك منها ولد تاني اسمه عمانوئيل؟ ازاي يسميها العذراء؟ ومش عذراء معناها عروسة جديدة هتتجوزها عذراء وبعدين هتبقى مش عذراء، ده العذراء بالالف واللام معناها دوام البتولية. السؤال: مات اليهود وهم على رجاء وفي انتظار نبي من اخوتهم وليس اله، فكيف اقيموا من الاموات عند موت المسيح على الصليب؟ هم كانوا فاهمين ان في مخلص هيجي من اول نسل الحي يسحق رأس نسل المرأة يسحق رأس الحي. التفاصيل ما كانوش عارفينها، لكن عندهم رجاء الله يخلصهم. احنا بقى في المسيحية لازم نبقى عارفين التفاصيل لانه اعلنت، فلما يكون هم عندهم رجاء فالله ان يخلصهم وماتوا على هذا الرجاء، يجي المسيح وهو لما نزل للجحيم خرج الناس دول. سؤال: أنا فاتح محل وعندي أنانية وحقد وغيرة، نفسي أبطل الموضوع ده. كل ما الإنسان يكون أناني كل ما يبقى رزقه قليل. اللي يغير ويحقد على الآخرين بيهرف نفسه على الفاضي. فأنت شايف محل جنبك شغال للنهار وأنت قاعد مثلا زبونك قليل فبتغير وتحقد، لأ، أحسن من الغيرة والحقد وتقعد تراقبهم. انت حسن في انتاجك، حسن في بضاعتك، حسن في مقابلتك للناس والابتسامة، رخص من اسعارك، اعمل دعاية جيدة، اعمل مثلا اوكازيون كده وتنزل اسعار الناس تيجي على الحكاية دي فتلاقيك مبتسم بشوش وتعامل معاهم بطريقة جيدة، بدل ما تضيع وقتك في حاجة سلبية حسن طريقتك. سؤال: يهوذا لما مات شنق نفسه، طب ليه سفر الأعمال بيقول إن أحشائه انسكبت؟ ما أنت تقدر تتخيل شنق نفسه إزاي. هو مثلا عمل حبل في شجرة وعلق رقبته في الحبل فاتشنق، نتيجة إن هو جسمه تقل على الفرع الشجرة فاتكسرت، وقع. لما وقع أحشائه اتفتحت وانسكبت أحشائه، فالحاجتين حصل، شنق نفسه وسقط فانسكبت أحشائه زي ما ذكر في سفر الأعمال. سؤال عجيب بيقول: هو الناسوت كان فين قبل التجسد؟ الناسوت هو الطبيعة الإنسانية، أنت ناسوت وأنا ناسوت، فالله ما كانش عنده ناسوت قبل التجسد، ده أخده من العذراء مريم، ما كانش موجود حتى في العذراء مريم. يعني مثلا ما تتخيلش ان اللاهوت دخل لقى فيه ناسوت جوه في اتحد بيه. هو العذراء هيبقى عندها طفل في بطنها من مين اذا كان هي عذراء؟ فالناسوت ده ما كانش موجود. هو المسيح دخل اخذ من دم ولحم العذراء بالروح القدس، عمل ناسوت لنفسه، مش هو الخالق. عشان كده لما نيجي نفسر طب ازاي عذراء وتحبل، ملهاش تفسير علمي، دي معجزة، لان اللي جواها هو الخالق اللي يقدر يعمل المعجزة، فعمل لنفسه ناسوت بس من المادة الأولية اللي هي دم ونسيج العذراء، عشان ما يبقاش جاي من الهوى، ما يبقاش مش ابن إنسان. لأن لو ما كانش أخد من العذراء، لو كانت العذراء علبة وهو دخل فيها وطلع منها وهي ما عملتش حاجة، تبقى مش الله، ويبقى الجسد اللي أخده المسيح مش ابن إنسان، يبقى غريب عن الطبع البشري. لكن احنا يهمنا أن يكون ابن بشر عشان يخلص البشر، فهو أخذ ناسوته من العذراء مريم قبل لحظة التجسد. لحظة التجسد دي ساعة ما العذراء قالت هوذا أنا أمة الرب ليكون لي كقولك، في اللحظة نفسها حل الروح القدس وحل الابن اللوغوس وأخذ منها وعمل لنفسه هذا الناسوت. سؤال: ليه ربنا خلق الحيوانات طالما مش هتدخل السماء؟ من واحدة اسمها يؤنى مينا.
ربنا خلق الحيوانات عشان تخدمنا. حتى احنا بنقول في القداس من أجلي أظهرت طبيعة الحيوان، أخضعت كل شيء تحت قدمي. فالحيوانات بتخدمنا من جهة إن احنا بنستخدمها، يعني في الزراعة بيستخدموا الحيوانات. زمان كانوا مثلا في المواصلات يركب حمار، يركب حصان، يركبوا الفيل في بلاد الفيلة. بالإضافة إنها بترعى الحقل، مثلا كلب بيحرس بيت، قطة بتاكل الفئران بتاكل الصراصير. فهي ربنا خلقهم لخدمتنا، لكن ملهمش بعد أخروي، يعني مش يدخلوا السماء. حد بيقول انت وعدتنا من سنة بكتاب عن التأله لسه ما نزلش. صلوا لي، لأن الوقت بالنسبة لي ضيق جدا، نفسي أكتب حاجة بس مش بقعد على حيلي. صلوا لي. واحد بيقول أنا أبرام، في سفر زكريا بيقول فقال الرب للشيطان لينتهرك الرب يا شيطان، لينتهرك الرب. لماذا ذكر كلمة الرب مرتين؟ نوع من التأكيد، يعني مفيهاش حاجة. لينتهرك الرب يا شيطان، لينتهرك الرب معناها مش أنا اللي بوقع عليك عقوبة، ربنا هو اللي هيوقع على الشيطان. واحدة بتقول متجوزة من 3 سنين، حصل إجهاض مرتين، حاليا الدكتور قال ممكن تعملوا حقن، عندي رجاء بيسوع يعطيني من عنده من غير عملية، أمين. نصلي لكم. حاسس ملياش هدف في حياتي، وخطايا بتتكرر، مش عارف أبطل أتوب وأرجع، ونفسي أرجع لربنا وأعيش بوجوده. لا نيأس مهما أيام ضاعت مننا، وحياة غير مهدفة، والدنيا تايهة مني، وخطايا كثيرة. لو قلت دلوقتي يا رب فلنبدأ، يقول لك فلنبدأ بدءا حسنا. نسيب اللي فات وما نفكرش فيه كتير، ونحط هدف لحياتنا مجد اسم الله وبنيان اللي حوالينا. يعني شوف مين محتاج خدمة واخدمه، يبقى في هدف، لكن ما تسيبش نفسك كده. سؤال ايه اصل المعمودية اللي قام بها يوحنا المعمدان؟ خصوصا في العهد القديم ما قريناش عن معموديات. طبعا ما كانش في معموديات في العهد القديم، لكن كان في نبوات عن المعمودية وكتيرة قوي، يعني عن المية اللي تبقى في العهد الجديد في أزمنة المسيح. العجيب ان قبل يوحنا المعمدان كان ظهرت حركة في اليهودية، قبول الأمم يتهودوا. دي ما كانش زمان. قبول الأمم اللي هم الشعوب الوثنية ان هم يجوا يتهودوا. فكان من ضمن الإجراءات اللي بيعملوها للتهود ان بيغسلوا الإنسان، يدخل كده ياخد دش يعني، أو ينزل في المية في النهر. اليهودي أكبر شتيمة تشتمها له انك تقول له انت أممي. كونهم ييجوا يتعمدوا من يوحنا أنا نفسي مستغرب لها. يعني لو جه واحد قال لزميله ما تيجي نعتمد من يوحنا، يقول له ليه، هو أنا أممي عشان أروح أتعمد وأتهود؟ أنا يهودي. لكن العجيب إن كلهم راحوا ليوحنا، لدرجة كان يوحنا يقول لهم من أراكم أن تهربوا من الغضب الآتي، اصنعوا أثمارا تليق بالتوبة. ودي معناها إن انجذابهم ليوحنا عشان يعتمدوا هو عمل الله. الروح القدس يجرجرهم ليوحنا، وكل الناس اعتمدت، حتى بعض الفريسيين جم. وكان الهدف ان في الوسط كده يظهر المسيح، زي ما يوحنا قال لنا الذي انا لم اكن اعرفه لكن الذي ارسلني لاعمد قال لي الذي طار الروح نازلا ومستقرا عليه هو اللي هيعمد بالروح القدس. وقال انا رايت وشهدت ان ده يسوع المسيح ابن الله. فكان هدف معمودية يوحنا ان يظهر المسيح، قال لكي يظهر. وطبعا المسيح لما اعتمد من يد يوحنا كانت تأسيس للمعمودية المسيحية. حد بيسأل بالنسبة لجسد القيامة، جسد المسيح، جسد العذراء، جسد إيليا وأخنوخ. طبعا هنا في 3 أنواع من القيامة والصعود. المسيح قام من الأموات وصعد هو حي. العذراء ماتت وأخذوا جسدها وهو ميت ودوه للسماء. أما أخنوخ وإيليا ما ماتوش أصلا، صعدوا للسماء أحياء. فهنا المسيح بس هو اللي مات وقام وصعد. العذراء ماتت لأنها إنسانة
والكتاب أكد أو تاريخ الكنيسة أكد إنها ماتت لئلا يظن حد إنها إله أو ملاك. والملائكة شالوها وادوها السماء كنوع من الكرامة. أما إيليا وأخنوخ فصعدوا إلى السماء بدون موت، لأن لو كانوا ماتوا وقاموا هيبقوا زيهم زي المسيح آلهة، لكن هم بشر عاديين. طبعا الوقت خلص، فإلى اللقاء في حلقة جديدة مع أسئلتكم، نكمل مع بعض تفسير سفر الرؤيا. لإلهنا المجد الدائم إلى الأبد، آمين.